واهله مريشين كثير؟ فوق الريح. يا ستي الله يكملها معك يا رب، عن جد بتستاهلي يا فوزية. والشاب حباب ظريف؟ ما بو شي. مو بحبك؟ ميت علي. وانتي؟ أنا؟ ما بعرف، يمكن ما ضروري أنا حبه، المهم هو يحبني. بعدين دخيلك، الحب بده يجيب لي فساتين وثياب وسيارات؟ لا والله ما بيجيب، معك حق. مدام بحبني وقاتل حاله ليرضيني، شو بدي أكثر من هيك؟ شرف أستاذ فوزي. يسلموا هالديات، إن شاء الله ألف مبروك. ولو تفضل. شرف أستاذ. أستاذ فوزي. وين؟ إيه. إن شاء الله ألف مبروك. إن شاء الله ألف مبروك أستاذ فوزي. الله يبارك فيك أستاذ. إن شاء الله بصير قرش قرشين. شكرا، تفضل. تفضل أستاذ. مع السلامة. ألو، مرحبا مدام ليلى، كيف الصحة؟ كل الأمور تمام، وقعنا. والله يا ريت، بس ما بقدر لأنه في عندي ظرف خاص بالبيت. بكل الأحوال بمر بعطيك الأوراق. مع السلامة مدام، مع السلامة، تشرفنا، مع السلامة. ألو، مرحبا أمي. أهلين أهلين، روح أمك، يطول عمرك يا رب. شو كل شيء تمام التمام؟ الحمد لله. ايه لا لفاي عم تشتغل تقبرني. ايه فوزية، فوزية هي ومرت أخوها بالغرفة، طاير عقلها فرحانة مو مصدقة على حالها. عيون أمك. ايه ايه ما بدنا إلا سلامتك، يطول عمرك ربي. الله معك، الله معك، مع السلامة يا عمري، مع السلامة. أهلين أهلين بالمعلم، أهلين وسهلين، يا هلا، أهلا وسهلا، أهلين بالمعلم. شلونك أبو عبدو؟ تمام، أهلين معلم والله. أهلا وسهلا، والله نورت المزرعة يا معلم. على راسي، خليلي إياك. أبي مرة لعندك شيء؟ إيه مر من 3 أيام، كان معه جماعة أكابر، تغدوا هون وراحوا. أعمل لك شيء غدا معلم؟ لا لا مالي جوعان. اسمع لقلك. خير معلم. وقف منيح لشوي. شو معلم؟ هيك شد لي كتافك، شد لي كتافك. هيك معلم؟ ايه ارفع راسك لفوق. هيك بكبرياء. شلون يعني؟ لك بأنفي شلون يعني؟ يعني هيك وقف لي هيك كأنك يعني خواجة. ايوه ايوه يا عيني عليك. دار هيك لشوي. تبسم تبسم هيك. اعطيني ظهرك. لا ماشي حالك، تمرق تمرق. ايه لك حاجة تحك، حاجة تحك، نزل لي ايدك لتحت. شو بك؟ قد ايش صار لك مالك متحمل؟ اول امبارح تحممت، اسمعي هيك زمان. ايه نزل ايدك، نزلها نزلها. حاضر. إيه كششت لي بدني. ابو عبدو اسمعني منيح وافهم شو بدي منك. حاضر يا معلم. شرف استاذ. يسلموا الانامل يا استاذ فوزي. ولو ليش انا شو عملت يعني؟ هو مجرد توقيع. يا عيني عليك، يا عيني على التواضع. انا دقيقة لحط الاوراق بالمكتب وراجع لك، عن اذنك. تفضل خذ راحتك. تفضل تفضل استاذ فوزي. تفضل يا عفوا. اهلا وسهلا. تفضل استاذ. شكرا. تفضل. تسلم. شكرا، يعطيك العافية. يسلم ايديك يا استاذ، انا من غيرك ما كنت بعرف شو بدي اعمل. الحقيقة انت الرجال الوحيد اللي بيستحق الثقة. ولو مدام، أنا من إيدك هي لإيدك هي. تفضل يا سيدي، وهي عمولتك المتواضعة على الصفقة. أستاذ عن جد ما في داعي، أنا عم آخذ راتب خلص. شو هالحكي هاد؟ هذا حقك وأنت بتستحق أكثر من هيك بكثير. تفضلوا يا جماعة. تفضل تفضل. طيب شكرا شكرا. والله أنا ماني عرفان شو بدي أقول. طيب أستاذ، أنا شو لسه بقدر ساوي؟ شو ممكن أعمل؟ ولا شيء، أنت بتروح وبترتاح، وأنا اليوم بتصل بالتجار وبوزع البضاعة. حاضر. بس وينك؟ بدي تهيئ حالك للصفقة الجاية بهاليومين. هي الصفقة اللي خلصنا منها ما بتطلع نقطة ببحر الصفقة الجاية. شو هالحكي أستاذ؟ لكن يا عمي هذا business مو حي الله. بدي تشد لي همتك. ها خلص أنا جاهز، جاهز أنا. الله يعطيكم، الله يرزقكم أستاذ مدام، الله يرزقكم. الله يلا خاطركم. مع السلامة. شو يا شايف عم يتنهنه كثير، ليكون طابس الأخ. بشو؟ بشو بده يكون يعني؟ فيكي. اصطفل، هلا خلينا بمشروعنا الجديد، شو قصته؟ هذا المشروع إذا زبط بستقيل من الوظيفة وبفتح مكتب رسمي باسمي والسلام، بس هالأجدب فوزي ضل مثل ما هو. ولا يهمك، هذا الأجدب مثل الخاتم بإصبعي. مفهوم مفهوم، تصبحي على خير. وأنت من أهله. شو أمي؟ هيك زابطة؟ ايه ايه زابطة زابطة. اهدي بقى هلكتيني. الله شو حلوين، برافو حلوين كثير. شوفوا لي هدول بقى. يعطيك العافية. هي ان شاء الله. ليش كل هالقد؟ ليش كل هاد؟ يعني دخيلك امي، شو نعمل مصاري يعني؟ نخللهم نجبنهم. هي لك يا حلوة. ها كثير حلو، يسلموا هالايدين، يسلموا ايديك، يسلموا ايديك. هي تبلو. يسلموا ايديك حبيبتي، كلك ذوق. يسلموا. لا كله هذا من راتبك؟ راتب شو امي؟ هي عمولتي على الصفقة. صفقة؟ عمولة؟ ولك ايه، هذا business، business امي، business. الله يوفقك ويزيدك من نعيمه يا رب. تسلمي لي امي، تسلمي لي. ولك هذا ما عم بدق بنوب، ليش بقى؟ موبايل؟ ما بصدق، ما بصدق، منين جبته؟ لك هو من زمان معي، بس انا ما ورجيتكم اياه مشان ما تنجلطوا. بعدين وليه؟ اعرفي حالك مع مين عم تحكي، فهمتي؟ يا امرك معلم، امرك. اللي لشوف شلون شفت لنا هالبيت نظافته وترتيبه؟ كثير منيح امي، ممتاز، الله يعطيكم الف عافية. صحيح امي، انا بكره وصيت على عشاء من احسن مطعم بالبلد مشان هالكربوجه بس. لك الله يخلي لنا اياك ولا يحرمنا منك يا حق، شو تتركنا وتسافر؟ والله بنتشنطط بدونك. لا خلص فوزي، فكرة السفر طارت بنوب، وبدنا نقبر الفقر باذن الله. وبدي اياكم هيك تطلعوا احسن ناس، مشان تقولوا هيك وراكم رجال ديلوكس مدلكاس، مو دفيع، مو بطال. لا وحط لك العشاء. لا امي لا تعذبي حالك، انا تعشيت وجيت. امي انا فايت نام لانه كثير تعبان وبكره عندي فيها بكير. لا تعذبي امك اشوشة. يلا تصبحوا على خير. تلاقي الله الخير. معك، تلاقي الخير. امي كل اللي عم يشتغلوا صار له يومين لحق يجيب مصاري وهالاغراض كلها. امي هذا business، business مو سدح مدح. الله يمضي بكره على خير يا رب. ان شاء الله عمي. على كل حال سمير شاب ظريف وادمي وابن حلال. أنا لا أفكر في الرجوع إليه، أيظن أيظن. حبك نار مش عايزة أطفيها ولا خليها دقيقة تفوتني. بحسش بيها. نار يا حبيبي، نار يا حبيبي، نار صحتني، نار خل. مرحبا. مرحبا، كيفك؟ يا أهلين. شو ما تذكرتني؟ لا والله، بس وش حضرتك مو غريب. أنا وجيه اللي كنت أشتغل مطرحك. إيه يا أهلين. أنا بصراحة جاي نورك. نورني؟ لكان نور الجيران. خير، شو في؟ لا ما في شيء، بس يا ريت نحكي بمحل هادي. إيه بس أنا بدي. ما يهمك، تفضل معي. شرف، ما راح أخرك. تفضل تفضل. هو الحالة الذهنية التي تقوم في نفس الجاني قبل الإقدام على التنفيذ. إذن مثل ما أنا شايفين، فإذا فكر فيها ووزنها في ذهنه وراجع نفسه مترويا. أهلين أستاذ فوزي. مرحبا. أهلا وسهلا، تفضل. صباح الخير. مرحبا، تفضلي. يا ميرسي كثير، كلك ذوق. ولو عادي عادي. أستاذ فوزي ليش تأخرت؟ كثير قلقت عليك، اتصلت عليك بالمكتب قالوا لي لسه ما وصلت. جد؟ طبعا جد. لا ما في شيء، بس الحقيقة شفت واحد هيك حكى معي كان كلمة هيك شوي تضايقت منه، انزعجت يعني. خير؟ شفت هذا شو؟ خلص مو مهم مو مهم. اطلع لعند رفيف لأن تأخرت علي مشان الدرس. لا خليك خليك شوي. أنا حابب أبقى، بس المشكلة إنه فحصها قرب مشان تنجح. عن إذنك. وهي الاغراض اللي وصيتيني عليهم. الله يسلم هالايدين يا رب. يلا خاطر. اختي ام فوزي، صحيح الاستاذ فوزي صار مدير؟ ايه، مين قال لك؟ فوزية قالت للجارة، والجارة قالت لجوزها، وجوزها قال لجاره لحتى وصلني الخبر. ان شاء الله الراتب منيح. الحمد لله مستورة. مستورة وبس. قالوا لي انه المحروس رايح جاي ومحمل اغراض. الحمد لله. ايه والله الحمد لله. صحيح ما بدكم تجوزوا لفوزي؟ حله وهي الله انعم عليه. مو لنلاقي بالاول بنت الحلال. لك ألف مين يتمناه، بس هو يقشر. خير ان شاء الله، خاطرك ابو قاسم. مع الف سلامه، ابقي سلمي لي على ابو الفوز وقولي له انه مشتاق له، خليه يمر. لا هو ما بحترم. سبحانه مغير الاحوال. يعني اذا عدينا الافعال الخمسه بيطلعوا معنا. استاذ فوزي. نعم. انت اشتغلت بالتجاره قبل هلا؟ لا، ليش؟ هيك عم اسال. مو مشكلة، المهم الافعال الخمسه اذا نعدها. طيب شو بدك بهالشغله؟ انه شغله؟ استاذ فوزي طلع حواليك، الناس مو كلهم مثلك. رفيف شبك؟ شو القصة؟ ما في شيء، بس أنا تعبانة ومتضايقة شوي. خير شو في؟ تذكرت أبي الله يرحمه لما كان يلاعبني هون بهي الأوضة وكان يغني لي. آسف ما كنت عرفان إنك متضايقة. هلا هذا البيت لوالدك؟ إيه. طيب عمتك مدام ليلى وعمك الاستاذ قدري وين كانوا عايشين؟ كانوا ببيوتهم. بعدين أبي وأمي عملوا حادث بالسيارة. طيب طيب، الله يرحمهم. آسفة تعبت، ما عاد فيني كمل. رفيف حبيبتي، إذا بدك يعني ضل أعطيكي دروس بدك تضحكي. يلا ما راح امشي لتضحكي. يلا يلا. okay، نلتقي بكره. ايه، الى اللقاء، bye. عفوا آسف خوفتك. ما أهلين أستاذ فوزي. أهلين. المدام ليلى وينها؟ طلعت عند الكوافير، ساعتين وبترجع. ساعتين؟ طبعا منكير وبديكير وبدها تساوي شعرها. طيب أنا بالمكتب معلش؟ اي يلا تفضل أستاذ. تفضلي. عفوا. اليوم رح تنبسطي خير الله بس تعرفي على أهلي. أهلي جماعة أكابر وعلى كيفك. ليش أهلي شبههم؟ لك مين جاب سيرة أهلك يا فوفو؟ فوزية مو فوفو، ما حبيتها هي فوفو. طيب خلص خلص مثل ما بدك. بعدين لا تنسى انه وضع اخي فوزي تغير كثير، صار مدير قد الدنيا. مدير شو؟ مدير شركة استيراد وتصدير. هو صحيح كانت اموره معسرة شوي، بس الحمد لله الحظ وقف معه وصارت اموره فوق فوق فوق، مو فوق كثير. لا بالعكس، انا كل ما كانت فوق كل ما كان بيشرفني اكثر. اهلين استاذ. شو وين الافندي؟ جوا. تفضل استاذ. ايه شو هاد؟ شو هالقعده هي؟ اهلا وسهلا قدري بك. يا اهلا وسهلا، تفضل تفضل. لا لا معلش، انا جاي بلغك انه مشروعنا جديد زبط معي. صفقة العمر يا فوزي، صفقة العمر. ان شاء الله الف مبروك استاذ، بس انا شو المطلوب مني؟ العادة بتحط البضاعة بالمخزن، بتترك التصريف علي أنا. حاضر أنا جاهز. يلا خاطرك. طيب تفضل اشرب قهوة. لا لا معلش، مشروبة. يعطيك العافية. مع السلامة. ارجع لشغلك. مرحبا. اهلا وسهلا، اهلين استاذ فوزي. تفضل. شكرا. اهلين فوزي. sorry قصدي استاذ فوزي. لا خلص، بلاها كلمة استاذ، فوزي فوزي. خلص مثل ما بدك فوزي. تفضل. بتعرف فوزي؟ تفضلي. لو ما كنت شفتك كنت كثير بدي اتضايق. ليش انا بقدر ما اشوفك يا مدام ليلى؟ بلا هي مدام. خلص بأمرك ليلى خانم. وبلا هي خانم. طيب قل لي ليلى، ليلى وبس. تفضل. خلص ست ليلى. ليلى حاضر. صحيح تذكرت ست ليلى، أنا اليوم اجى لعندي أدري بيك مشان الشغل، حكى معي بالشغل فقلت لازم أخبرك. هلا ما بدنا نقعد نحكي عن الشغل، نتغدى وبعدين بنقعد بنحكي بالشغل قد ما بدك. يا ريت. ما بقدر لانه لازم ترجع. ما بدي اسمع اعذار، بتزعل منك رفيف بعدين. ماشي؟ خلص، مش انا بقدر على زعل رفيف او زعل حضرتك. حاضر. امي امي، مرحبا امي. اهلين يا عمري، طمنيني ان شاء الله سمير معتمد يجي هو واهله؟ ايه امي جايين، بس امي انا كثير خايفة. ليش يا عمري ليش؟ لا تخافي. ما بعرف، خايفة ما عجب امه وابوه. بالله شو اسم الله حولك وحواليك، انت مو بتعجبي اهله بس الملوك بتعجبيها. تعي تقبريني تعي. شبك ابو عبدو، شد لي حيلك. طيب طيب، ما تنسى هلا، ها انت ابي يعني اكابر. ابوك؟ ما هو المصيبة اذا دري ابوك. لا تخاف ما راح يدرى، هانت. ايه ايه يعني واذا يعني هي الست قالت له للشاب انه هي بتثق فيه كثير، يعني بتثق فيه اكثر واحد بين كل العالم، بين كل الرجال، يعني شو يعني؟ باينة بتكون بتحبه. طيب فوزية، يعني اذا طيب كل ما التقوا مثلا هي بتستقبله استقبال كثير حلو وكثير لطيف وبتقبل منه الورد. ورد؟ هلا صرت تاخذ لها ورد؟ ورد؟ لا ما في، لا عم اقول اذا اذا هلا اذا بتكون عم تستنى منه مبادرة صريحة، باينة. قلتي؟ طبعا قلتي، بس مين هي هدى؟ هدى؟ لكن عن مين عم نحكي صرنا من الصبح؟ لك ما في حدا، ما عم نحكي عن حدا، عم قول مثلا اذا اجوا الجماعة يلا جهزي حالي خلصيني قطع عمرك. كيف فتحي؟ شبك ابو عبدو، شد لي حالك شوي. مشان الله بلاها، ما راح تزبط، ما راح تزبط استاذ سمير، ما راح تزبط. شو بلاها ما بلاها، ما وصلنا لهون لتقول لي بلاها، كلمتين بدنا هالبنت لهالشب، شو؟ قول الله. يلا شد حيلك. ها اهلا، مساء الخير. اهلا استاذ سمير، كيفك سيد فوزي؟ اهلا اهلا استاذ فوزي، اخوه لفوزي الوالد. شرفنا. يا اهلا وسهلا، يا اهلا وسهلا، كيف الصحة؟ تفضل يا ابي، تفضل تفضل تفضل. اهلين استاذ ابو سمير، تفضل اهلا وسهلا. تفضل اخ سمير، اهلا وسهلا. شرف يا ابي من هون، تفضل. تفضل عم من هون، اهلا وسهلا. مساء الخير. فايز، منيرة، الوالدة. يا ميت اهلا وسهلا. العم ابو سمير. يا ميت اهلا وسهلا. اهلين عمو، اهلين، كيفك؟ شو اخبارك؟ شرف، تفضل عمو شرف. تفضل تفضل عمو. هلا. يا ميت اهلا وسهلا، تفضل. هات ايدك. لا عم، اعوذ بالله، تفضل على الصدر. شرف شرف يا ميت لجوا. يا اهلا وسهلا. يا اهلين وسهلين. يا ميت اهلين وسهلين. اهلين اهلين بالمهل. بس معقول سمير يعملها؟ ما بظن. يا ستي بيعملها وبيعمل ابوها كمان. هلا تركته راح يجيب حارس المزرعة تبعهم ليمثل دور ابوه، تصوري. انا رايي هذا شيء غير اخلاقي وما بيصير. يا ستي وانا هيك رايي، بس شو نعمل؟ ما بعرف، البنت واهلها رح ياكلوا المقلب هلا، بس ما فكرتوا ببعدين؟ بصراحة انا مو رضيان، بس شو ساوي؟ تصطفل، بس تذكر انه انت كمان عندك اخوات. بسيط، قومي لوصلك بعدين لفكر شو بدي ساوي. قومي. شرف يا بنتي. تسلموا ديار. اهلا وسهلا عمو. تسلموا. اهلا وسهلا. يسلموا فوزي حبيبتي، شكرا. تفضل. تسلموا ايديك. يسلموا الايدين. يا اهلا وسهلا. بالماهر. ميرسي كثير. شرفتنا استاذ سمير انت والوالد. اهلين عمو. شكرا شكرا. ميرسي. اهلا وسهلا فيكم، شرفتونا. اهلين وسهلين. اهلين وسهلين. اهلين. لك معقول توصل فيكم لهي المرحلة؟ معقول؟ لك أنا شو دخلني؟ قلت له لسمير إنه غلطان. يا عيب الشوم عليكم، يا عيب الشوم، يا حيف. وهلا؟ ما بعرف. عندك رقم أهله لسمير؟ إيه عندي، بس أنا ما بحكي. هات أنا بحكي. شرف. شو معلم؟ شو السلطة تبعنا؟ متنا من الجوع. ما في طلب. المعنا سكرنا. ليش عم تعيط؟ ما عم عيط. السلام عليكم. السلام. ايه سيد ابو سمير، حضرتك ما قلت لي شو بتشتغلوا بالضبط؟ يعني بأي نوع من أنواع التجارة؟ بالتجارة الخارجية، الحقيقة شغلنا نحن بالاستيراد والتصدير. عظيم فوزي، هي لقيت مين يفهم عليك. والله وأنا كمان بشتغل بالتجارة والاستيراد والتصدير بشركة البدر. برافو، كويس، برافو. يا أهلين وسهلين. أهلا فيكي. بالحقيقة نحن جايين للشاب الصبية. ايه مشان الأستاذ سمير وبنتنا فوزية. طبعا مرت عمو، طبعا أكيد. ايه نعم، ايه نعم. أهلا وسهلا. على كل أنا وصيت على العشاء، هلا بنتعشى وبعدين بنحكي. أهلا وسهلا. مرحبا يا اخ. اهلين. مرحبا. حضرتك من الحارة من هون؟ ايه تفضل. في استاذ اسمه فوزي. استاذ فوزي، ايه بهي الدخلة ثالث باب على الشمال، مكتوب على رقم البيت 14. طيب شكرا. اهلين. هو انا البابا مو تارك بلد مو شايفه، شو بيخطر على بالكم؟ باريس، لندن، مدريد، طوكيو، لوس انجلوس، مو بابا؟ ايه طبعا طبعا. استاذ سمير، يعني انت مع الدراسة بتشتغل شيء ثاني؟ ايه يعني احيانا تسلى بالشغل مع بابا. هلا عمو، حلوة باريس مثل ما بنسمع عنها؟ ايه طبعا حلوة كثير، خصوصي اللوفر كثير حلو. يمكن اجى الاكل، على اذنكم يا جماعة. عفوا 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 عفوا. مساء الخير. يا اهلا. حضرتك سيد فوزي؟ نعم امور. ابني سمير عندكم جوا؟ سمير؟ ايه سمير. عفوا بس سمير مع ابوه. عن اذنك، عن اذنك. شو سمير افندي؟ شو عم تعمل هون ها؟ بابا؟ أبوك؟ معقول اللي عم يصير؟ هذا مين وهاد؟ شو هاد؟ شو اللي عم يصير؟ مشان هيك صار لك نص ساعة طافي موبايلك؟ وانت يا ابو عبدو افندي شو جابك لهون؟ والله يا معلمي هو اللي جبرني. ابني جبرك؟ شو صغير لحتى ابني جبرك؟ لا استناني برا، اطلع اطلع لعند السيارة يلا. حاضر حاضر معلم. يا جماعة حدا يفهمنا شو عم يصير؟ أبو عبدو؟ مو على أساس هذا أبوك يا سيد سمير؟ لك لساتك واقف محلك؟ تعالوا لشوف، تعال حرك. بعدين جنابكم كيف بتستقبلوه بدون ما تتأكدوا من عيلته؟ ها؟ لما شفتوه غني بدكم تلهفوه. لو سمحت لا تغلط وانتبه على حالك منيح. ها؟ إذا بتريد يا أخ، نحن بنصدق العالم شو ما حكوا عن حالهم لأنه نحن ما بنكذب. بس إذا حضرتك مربي ابنك بهي الطريقة هذا مو ذنبنا، هي مشكلتك أنت. ما من حقك أبدا تحكي معنا طالع نازل، فهمت؟ شو؟ عجبك يا سيد سمير تحطي بهيك موقف مع هيك عالم؟ شبهن هيك عالم يا ابن العالم. ناقش ابنك برا إذا بتريد. بلا ما تفوت، تفضلوا مع السلامة. بعدك يا بي، تفضل. تفضل. شو اللي عم يصير؟ شو اللي عم يصير فوزية؟ قولي لي شو عم يصير؟ يعني ضروري تحطينا بهيك موقف؟ بس فايز، شو عرف البنت انه عم يكذب؟ أمي ما بعرف، والله العظيم ما بعرف، والله العظيم ما بعرف. كل هالوقت عم يكذب عليك وعلينا وانت مالك حاسة؟ خلص امي، طولوا بالكم يا جماعة. بعدين وين المشكلة؟ قد ايه صرنا بنعرفه للزلمة؟ يومين عادي. مو معقول، لا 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 مو معقول، مو معقول. لا امشي حبيبي امشي. لا اله الا الله. اطلع على سيارتك وسفني على البيت. يا بس اطلع. انت بتروح على بيتك، ما بتفرجيني خلقتك بنوب حسابك. انا ما دخلني. امشي امشي، عم ضحك علي ابو عبدو، بعد كل الخدمه اللي خدمتك اياها عم تضحك علي. حسبي الله ونعم الوكيل، حسبي الله ونعم الوكيل. معلش اختي عادي، ولا يهمك عادي. شو المشكلة؟ معقول معقول انحطكم بهالموقف؟ معقول صدق واحد مثله؟ فوزية حبيبتي، يعني كلنا بنغش بالناس احيانا، بس هذا مو ذنبك، صدقيني مو ذنبك، هذا ذنبهم هن، لانه هن الغشاشين. صح؟ فوزي ان شاء الله اتركني لحالي، الله يوفقك، حابة اكون لحالي. طيب حبيبتي خلص، ما صار شيء، صدقيني عادي. خلص okay. 98، 99، بيه. ولي على حظك يا هدى، ولي على حظي يا اختي. الله وكيلك من يوم ما اشتغل مدير لا شفته ولا سمعت صوته. اي طولي بالك اختي، طولي بالك، ان شاء الله بعد هالتبخيره هي رح تشوفيه عن قريب ويحقق يلي بخاطرك وخاطري. قولي ان شاء الله وقولي امين. امين امين يا رب. اختي وهي على البيعة يا رب. صباح الخير امي. شو كيفها؟ طول الليل سمعاني صوتها عم تبكي. بسيطة امي بسيطة، المهم انت ما عاد تفتحي الموضوع معها. ايه؟ فوزية اختي، اذا ما فتحت الباب بكسروها. افتحي لك، افتحي. فوت مفتوح. سعد لي الصباح فوز. يا حبيبتي شبك فوزية؟ عادي ما صار شيء، يعني اللي صار هذا عادي كثير، يا ما صار أسوأ من هيك، صح ولا لا؟ ان شاء الله فوزي، ان شاء الله اتركني بحالي والله رح اختنق انا. لا اختي ما حاتركك، يلا قومي على جامعتك، يلا قومي يلا. مو قادرة انا يا فوزية يا حبيبتي، يعني ما انت اللي لازم تنزعجي، هن لانه هن الكذابين، هن اللي مو متصالحين مع حالهم، صح ولا لا؟ فوزية حبيبتي اذا لزمك اي شيء احكي معي على المكتب. عند باب الجامعة إذا بتريد. أنا رح ضل معك. أهلين أستاذ فوزي. مرحبا. أهلا، تفضل. تفضل أستاذ. ها ليك اجا لك. ايه هلا وصل، يلا مع السلامة. أهلا وسهلا، صباح الخير. مرحبا. يا أهلين، تفضل. تفضل. الله يسلموا ايديك استاذ فوزي. ولو الحقيقة أنا كنت حابب الحقيقة. مدام خير في شيء؟ لا لا ما في شيء. مدام أنا يعني بس عن إذنك لحظة أستاذ فوزي. شوفي لك، شوفي لفافات على شعرك يا مدام. أنا بس بدي أروح لحظة أستاذ. ولا يهمك مدام، عادي عادي. أنا بدي أطلع عند رفيف. إيه أهلين، خذ راحتك، وصلي حبيبي. تفضل تفضل أستاذ. شكرا. وهيك تنتهي محاضرتنا بالقانون الدولي لليوم، بنشوفكم المحاضرة الجاية ويعطيكم ألف عافية. فوزية، شو رايك نشرب فنجان قهوة؟ معلش وليد، مو قدرانة هلا. طيب نتمشى شوي؟ وليد أنا نفسيتي تعبانة ومو متحملة بنوم. بعرف، بس أنا حابب أعترف لك بشغلة. تفضل. أنا كذبت عليكي، أنا ما بشتغل مكتب قانوني. بعرف. شو عرفك؟ سمير قال لي. خليني اطلع من هون لأنه حاسة حالي رح أختنق. فوزية، أنا بحبك كثير. وأنا كمان في كثير أمور بدي أحكي لك إياها عني، وقتها بتقرر شو بدك. باي. اسم المكان، اسم الزمان. ممتاز ممتاز. وهيك لليوم نحن بنكون خلصنا، واي شيء بدك اياه حبيبتي رفيف بس احكي معي، مثل الصاروخ بكون عندك. اتفقنا؟ اتفقنا. يا عيني عليكي، هالسنة بدنا ننجحها. okay؟ ايه. يلا bye. مع السلامة. شو وينه الافندي؟ عم يعطي درس لرفيف. الرجال شو حوبه؟ لك واحد صحح له ياخذ مصاري مبسوط، شو بده بالدروس؟ لك هذا درويش تركنا منه، المهم شو صار بقطع غيار مصانع المنظفات؟ كل شيء جاهز، احدث الالات، والصناعيين رح يموتوا على ما ياخذوا قطعه منها. ضروري جهز المعاملة مشان نوقعها الغشيم. هذا جاهز. بعدين شو قصة الورد؟ انت عم تدفع حقه شيء؟ لا بس يعني مو حلوة، فايت وايده ورد كل يوم. هلا انت ما بدك اياه يوقع هو مغمض؟ بلا. خلص اترك الباقي علي. شلون اترك الباقي عليكي؟ بعدين شو بدك فيه؟ واحد كحيان ما حيلته غير هالفرنجات اللي عم نعطيه اياها. بقى شو بدك تشلحيه اذا زبط وجوزتيه؟ شو؟ انا اتجوز هيك اجدب؟ شو جنيت انت؟ لا بس يعني شايف ورد ولبس وما عم يتكنس من البيت. هذا لانه انا هيك بدي يا فهيم. بعدين اطمن، بكره بس تخلص العملية رح قلعه. ايه فهمت مزبوط. انا رايح احضر المعاملة. مين؟ أنا فوزي حبيبتي، فوزي. نسيت قلمي هون على الطاولة. ها لقيته. عجبتك اللعبة؟ كتير. حلو الموسيقى.